ومعتدلة محليا ستهم اليوم عددا من مناطق المملكة. في نشرة خاصة تتوقع مديرية الأرصاد الجوية الوطنية من الساعة 3 بعد زوال اليوم وإلى غاية منتصف الليل أمطارا قوية بأقاليم الحوز وأزلال وبني ملال، قلعة سراغنا، الفقيه بن صالح، مراكش وشيشوى. كما ستهم أمطار رعدية معتدلة محليا أقاليم مكناس وفاس، مولاي يعقوب، صفرو، الحاجب، ميدلت، بولمان، تاورير وجرادة. وستكون هذه الأمطار مصحوبة أحيانا برياح سرعتها ما بين 50 و 60 كيلومتر في الساعة، مع احتمال سقوط برد بأقاليم الراشدية، تنغير، زاغورة وورزازات.